غادي نرجعوا بعد ما قرينا او بعد ما عرفنا لا ليغوري ولا بيرسونيفيكاسيون غندخلوا نيشان نعرفوا شنو هي لا فوكاليزاسيون. لا فوكاليزاسيون نقدر نقولها لكم باللغه العربيه، نقول لكم وجهه نظر، الرؤيه ديال من لو ناراتور، يعني لونغل دو فيو par laquelle le narrateur nous raconte l'histoire. Le narrateur il nous raconte l'histoire كيعاودنا l'histoire مي من وجهه النظر واش من وجهه النظر ديالو، واش كان موضوعي، واش كان كيعاود لنا هو خارج، واش كان كيعاود لنا هو مدخل راسو، واش كيعاود لنا هو عارف كلشي. دونك هنا غنعرفوا الانواع ديال الفوكاليزاسيون. on a 3 types de focalisation. on a la focalisation externe يعني التركيز الخارجي، مركز لنا غير تو سكي اكستيريور. كاين لا فوكاليزاسيون انترن، هو كيفوكاليزي لي شوز انترن، كيحاول ان يهضر لنا، يعني كيدخل يعني لو ناراتور ولا الحاكي كيدخل في الشخصيه الرئيسيه، يعني البيرسوناج برينسيبال كيدخل فيه في الاحاسيس ديالو، يعني كيوري كيقول لنا شنو هو شنو كيحس. فوكاليزاسيون زيرو او لا اومنيبريزون، كيكون لو ناراتور اومنيبريزون يعني موجود بارتو. elle sait tout, elle veut, elle comprend tout. يعني هو زيرو، يعني كاين في لوفر كامل، من عارف هو شنو كيعملوا، كيوصف لنا الاماكن، كيعطينا حتى الاحاسيس، داخل هو في كلشي. مام سي تو كوم ان ديو، عارف كلشي. يعني الكاتب كيكون كيحكي لنا هو عارف كلشي، الشده والفده كما كنقولوا بالدارجه. داكوغ، غنشوفوا شنو هي لا فوكاليزاسيون اكسترن. اكسترن هو كون لو ناراتور ديكري، كيوصف لنا لي شوز اكستيريور. كون لو ناراتور ديكري لي شوز اكستيريور كوم اون كاميرا. كوم اون كاميرا يعني بحال انا كنجي كنشد مثلا الكاميرا وكنبقى كنصور. شنو كنصور غير اللي كنشوف، ما عارف شنو كاين لداخل احاسيسك. واحد واش معصب، واش بكي، واش مألم، واش حزين، واش كيفكر فشي حاجه، ما كنعرفش هادشي، كنصور وصافي اوبجيكتيفمون، يعني بطريقه موضوعيه. اذا لو ناراتور في هاد الفوكاليزاسيون اكسترن هو انو ديكري لي شوز ا ليكستيريور كوم اون كاميرا. لا كاميرا معروفه انها il décrit les événements de l'extérieur sans savoir ce qui se passe à l'intérieur, ou là dans leur esprit, ou là il ne connaît pas leur passé. ملي كيكون عندنا الفوكاليزاسيون اكسترن on utilise il ou elle، او لا il باس و elle باس، يعني باش تعرفوا فوكاليزاسيون اكسترن هو ملي كيقولنا هو اللي داير، هو الفاعل، هو اللي ما عارفش واش، ما داخلش في الديتاي الدخلاني، كيصورنا بحال الكاميرا. اكسترن تخيلوا الكاميرا بحال الكاميرا. غنشوفوا الفوكاليزاسيون انترن اللي هو التركيز الداخلي. هاد التركيز الداخلي كيكون سوبجيكتيف، حيت قلنا الفوكاليزاسيون اكسترن كتكون اوبجيكتيف، كنعاود داكشي كما هو كما انزل. ولكن في التركيز سوبجيكتيف اي حاجه غير تسمعوا ديك الكلمه سوبجيكتيف عرفوا بان كاين لي سنتيمون. داك الاس عقلوا على لي سنتيمون، اس سنتيمون فيها اس والسوبجيكتيف فيها اس. كنعاود لك على الراي على وجهه النظر ديالي وكيفاش انا كنشوف لي شوز، comment moi je vois les choses. اذا le narrateur il lui-même ou là il lui-même le personnage، يعني كيكون هو اللي كيعاود وهو البيرسوناج. في الغالب كتكون في لوتوبيوغرافي، يعني فوكاليزاسيون انترن كاينه في لا بوط ا ميرفي. صافي. alors on trouve l'utilisation du pronom je. ملي تشوفوا je عرفوا عندكم فوكاليزاسيون انترن. إلا سمعتو il و elle راكم عندكم externe. دونك هنا قلنا l'impression que c'est le personnage qui nous guide. ملي كنكونوا كنقراو القصه ولا كنلقاو بان البيرسوناج هو اللي كي نو غيد اترافير ليستوار، هو اللي كيدينا، هو اللي كيشرح لنا كلشي، كيوصلنا هنا، كيشرح لنا هنا وتيقول لنا فلانه كيفاش كتحس
وهذه قلبها محروق، والاخرى ما عرفت مالها، والاخرى راها حزينه حيتاش راجلها مشى، يعني كيعطينا لي ديتاي دي ديتاي. الوغ يعني هو على كيفاش كي نوغيد à travers l'utilisation des verbes de perception comme écouter, j'ai écouté, j'ai vu, on a vu، اولا كيخلينا حنا كيستعمل معنا واحد الافعال اللي كيخلينا حنا كنوليو متبعينه بحال اللي عايشين مع القصه. قلنا on emploie le jeu de narration، jeu ديال premier personne de singulier. On utilise aussi tu, il, elle. Donc la focalisation interne قلنا elle est dominante, elle est présente dans l'autobiographie, le cas de la boîte à merveilles de Ahmed Safraoui, adulte, qui raconte son enfance à l'âge de 6 ans. D'accord. كاينه دابا l'autre focalisation هي la focalisation zéro. قلنا لي لو ناراتور كيكون فيها elle sait tout plus que le personnage. يعني ملي كيجي يوصف لنا، ملي كيجي يهضر باسم البيرسوناج ولا كيعاود لنا يعني على البيرسوناج، هو كيهضر لنا حتى داك البيرسوناج كيقول لنا هو واش حزين، واش مرتاح، واش ماشي مرتاح، واش مألم، واش باكي، واش كيعطينا. يعني هو elle sait tout plus que le personnage. Il voit tout, elle sait tout, elle est omniprésent، يعني عارف كل شيء. elle est partout، عارف لالا عيشة شنو دارت، ولا لالا زبيدة شنو دارت، وسيدي محمد شنو الاحاسيس ديالو، عارف هذاك لونكل عثمان، وعارف كل شيء. هو elle sait tout à propos de tout. مثلا غادي نعطيوكم ان اكزامبل سامبل. les élèves sont à l'école et leurs parents à la maison préparent une sortie dans une grande joie. ملي تنقول لك انا الوليدات راهم في المدرسه، انا عارفه ان الوليدات في المدرسه والوالدين ديالهم راهما في الدار، اش كيديروا في الدار؟ كيوجدوا واحد الخريجه، هذيك الخريجه اللي كيوجدوها هما فرحانين افيك اون غروند جوا، معنيتها هو عارف الولاد فين كاينين، والمواتهم فين كاينين، ووالديهم فين كاينين، وشنو كيعملوا، وحتى الاحساس هما كيعملوا داك الشيء، حتى لو سونتيمون qu'ils ressentent en préparant l'excursion, la grande sortie, la sortie, avec une grande joie. يعني عارف كل شيء هو. Alors هنا le narrateur il sait tout, comme on a déjà dit, il sait tout. Il sait où sont les élèves, il sait où est la maman, là où sont les parents, et même à quoi ils pensent. إذن le narrateur ici, il sait tout ce qui se passe avant, après, et même l'état d'âme des personnages. كيفاش كيحسوا البيرسوناج حتى هو كيعاودوا لنا لو ناراتور. ملي كتكون عندنا هاد الحاله هادي معناتها بان عندنا فوكاليزاسيون زيرو. فوكاليزاسيون زيرو اولا كتسمى زيرو يعني كنقولوا حنا لو ناراتور اي اومني بريزون، الي بارتو. اومني بريزون يعني كاين هنا وهنا وهنا في الاحاسيس وفي كل شيء كاين. il voit tout, elle sait tout, elle ressent tout. وكنستعملو حتى هو معاه on emploie il ou elle. كنلقاو il ou elle. c'est tout ce qu'on doit savoir في الفوكاليزاسيون. externe, interne، زيرو. externe بحال الكاميرا، interne كيعرف كلشي، كيعرف لي سونتيمون. فوكاليزاسيون زيرو كيعرف لي سونتيمون وداكشي اللي كيعملو، سي تو à propos de tout. جيسبر تكونوا فهمتوها مزيان. ملي كيكونوا عندكم يقدر يعطيكم ان بيتي تكست ويقول لكم اش من فوكاليزاسيون. نتوما خصكم تعرفوا بان بعدا في لابوط ميرفي فوكاليزاسيون انترن. بالنسبه لي زوتر زوفر على حسب التكست اللي غادي يعطوكم. مي دابا ملي غتفهموا شنو هي فوكاليزاسيون غادي تقدروا تعقلوا على هذا الشرح وتعرفوا اش من فوكاليزاسيون عندكم. Merci beaucoup pour votre attention. Je vais passer pour اليوم غنسجل لكم كلشي ان شاء الله. Je vais passer pour un autre cours ان شاء الله. Donc
À tout à l'heure.